شركة كيت جوي هي مختصة في الشوكولاتة وصناعة la surprise للاولاد، مختصة تسمى في الاولاد، الالعاب، الشوكولا، كما نقول الحلويات. عندنا المواد تاعنا كيما راهم هي محطوطين، كاين plusieurs formes، كاين بيضاء، كاين كوجا، كاين سياره، كاين دراجه، كاين تسمى كلها العاب، العاب للاطفال. الجوده، احنا رانا نخدموا بضمير. الحاجة الاولى رايحين حاجة تسمى produit اللي رايح للاطفال، تسمى الحاجة الاولى اللي رانا احنا مبازين عليها هي الضمير. انا مانيش راح نلعب بطفل، كيما عندي ولاد الناس عندهم ولاد، كيما ولادي يلعبوا بهم الناس تلعب بهم، تسمى انا مانيش حاب نضر طفل. النظافه، كيما نقولوا les analyses، خاضعين لكل شيء، رانا نمشيو تما réglementaire، منتوج مطابق لجميع المواصفات، تسمى بنيه صادقة ان شاء الله. رانا الاولين في السوق الوطنيه، تسمى في الاختصاص تاعنا احنا هما الاولين باذن الله، احنا هما الاولين parce que الناس جربت المنتوج تاعنا وعجبها، عجبها بزاف، عجبها وراهو demandé ويحوسوا عليه، وحنا ان شاء الله رانا معولين نلحقوه ونخرجوه للخارج بربي. هذا هو. الاسعار تنافسيه، جد تنافسيه. المواد الاولية راهي كامل من الخارج، ما نكذبوش على بعضنا، المواد الاولية كل من الخارج، وحنا المواد الاولية تاعنا تما رانا نخدموا الحاجة من الصفر. كما مثال هذه من الصفر، هذه نخدموا فيها من الصفر، من المادة الاولية الاولى اللي هي ال PP، ونجيو طالعين ب la sérigraphie تاعها، بالمونتاج تاعها، بالتركيب تاعها، نتولي منا تصفر، تما منتوج 100% نتاعنا من المادة الاوليه. المادة الاولية راه يجي من الخارج، من قدام دولة، كما البلاستيك راه يجي من plusieurs pays. الحالة ماهيش واضحه، احنا في التصدير زاد الحالة شغل عمياء، ما لاقيين le bout de fil، ما لقيناش الخطوة الاولى. toujours كاين هذاك يقولوا برك، هذاك قال، الاخر قال، الاخر قال، mais l'officiel ما كانش، مازال ما بان والو في l'officiel تاع l'exportation. وعندنا اتصالات بزاف من الخارج، من قدام دولة، عندنا اتصالات من المروك، من تونس، من موريتانيا، من النيجر، من الكوت ديفوار، mais الواحد مازال خايف، ما على بالوش شكون اللي راه يحميه في هذه النقطه، تما ما زلنا ماناش باينين. ربي ان شاء الله يتحلوا لنا الطريق برك نخرجوا. عندنا مشكل كبير بالعقار، راني قلت لك رانا مفروقين plusieurs endroits، كيما لحد الان رانا في trois endroits، وقت تعرف هذيك وهي genre c'est une chaîne لاصقه في بعضها، هذا يخدم لهذا وهذا يخدم لهذا، تما روح نقل نقل هذا، هذا نقل هذا. وعندنا ال calepin، رانا عندنا مده من اللي حطيناه ورانا نستناو بربي ان شاء الله الخطرة هذه تكون فيها كيما مدوا الجماعة اليوم الفوق، يمدوا الجماعة اليوم في الوسط، يمدوا الجماعة اليوم من اللوط، يخليونا نمشيو. انا ماذا بيا نلم كل شيء في مكان واحد، ما يكونش عندنا اشكال، ما يكونش عندك نقل نقل نقل. نقدر نزيد خدامه، نقدر نزيد منتوجات جديده، نقدروا نقدموا. كي تعود عندك liste، الضيق يخنق، الضيق يتعب، تولي هذه حطها من هذه بالعقل، من هذه بالعقل، من تسمى راهي شوية الحالة perturbée. انا كون يعطينا موقع يكون قريب نديماريو فيه الخدمة تاعنا، وبربي بربي بربي ان شاء الله رايحين نكونكوريو الشركة العالمية اللي مختصة في هذه الحاجة. نشكركم ونشكر كل من participa في هذا المعرض وكل من حب باش ينجح هذا المعرض، وان شاء الله نقدموا لقدام بربي، ان شاء الله نقدموا لقدام، ان شاء الله يخليو ينقصوا لنا شوية la bureaucratie، ينقصوا لنا شوية عراقيل ويخليونا نمشيو برك. خليونا، ما تعطينيش الحوته، علمني نصيدها، خليني نمشي برك، دعني اعمل. الله يسترك، الله يبارك فيك، عايشك. مع la gamme complète هذه هنا اللي درنا من باك برك. ما شاء الله عنده مشكل اعقاب كيما الاخرين. Non. عندنا جينا عالميا 2018. 2018 سلكنا les frais كامل عقبت المشكل.